السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. دائما في شارع الحسن الثاني أو معرف بالطريق الوطنية رقم 1 بمدينة السطات، ال rond-point هادي اللي كتدي لحد هنايا، اليمين ديالي كتدي سوق الحد. كاين هيئة ديال هاد الشارع هذا، الشارع ديال الحسن الثاني، بحال اللي كتلاحظوا هنايا على اليسار كاين هاد الجريدات هادو، ها هما دارهم مزيانه هاد الجريده هادي، طريقه زوينه. بالنسبه لل borderon اليمين وعلى اليسار دار واحد الشارع ديال الشوارع، واحد على واحد على اليسار، هما اللي غادي يوقفوا فيه السيارات بحال اللي كاين في شارع زياد، يعني ممنوع توقف في الشارع. طاكسي الله يهديهم تا هما. لاحظوا الشارع شحال ولا واسع بالنسبه للإنارة، إنارة تقريبا كملت. عرفتو كاين على اليسار ديال داك ال dépôt ديال جيت. هذا هو الشارع، هو هذا. على شو كيفاش جا هاد النخال كان قديم، غير طايق قادو وداروا ليه دوك التيوات باش يبقى يتسقى. هاد الفكره هادي راه بحال اللي كتلاحظوا الشارع كيفاش داير. ها هنايا كاين مازال، هنايا مازال ما دارش هذاك ال GBB ومازال ما تغرش شاي. هذاك الراجل حتى هو مازال ما دارش، يعني صعيب ولكن مازال ما دارش ليه. شو واش غيدير béton imprimé ولا يديروا activé ولا carrelage؟ شنو هذيك الساعه ملي غادي نقولوا لكم هذيك الخدمه اللي غتكون هنايا. وهاد ال rond-point هادي دارت ب rond-point كبيره مزيان، غتحل المشاكل ديال هاد المكان هذا. هاي تلاحظوا هنايا شنو هادو الدرك الملكي، الله يخليهم لينا خدمتهم صراحه هي هادي. غنشوف هنايا حنا راه في الوسط ديال الصخيرات. هاد الشارع هذا غادي يكون من اكبر الشوارع اللي كاينه في مدينه الصخيرات، وغادي بواحد الشكل بحال دابا مثلا داك الغار، يعني من الاحسن يبقى يتسقى في الوقت ديالو، تعتنى به، ماشي تخليه يموت. خصوصا ان دابا مبقاش كيتسقى l'eau potable، كيتسقى بالمعالجه. هنا قدامنا كاين rond-point، هادي هي rond-point هذا تحل هاد المشاكل اللي كاين هنايا. او تبارك الله ال rond-point قداش طاكسيات فيما جاب الله كيوقفوا، هذا مشكل هذا. شو هنايا غيديروا هاد الجريدات، ولكن هاد الجريدات خصهم يتحماو. بحال السيده راهي دايزه المكان ديال الجريده، ولكن الناس يولفوا بان راه غدا تما غيدار الخضيرات غيتقاد. تو تبارك الله شحال واسع. نشوفوا الشركه اللي فيها، كنظن GTR هي اللي مكلفه الموضوع هذا، كنظن على ما نشوفوا الشركه اللي مكلفه اذا سواء كانت logistique TR او سميتو الشركه لا، هم شركات في الحقيقه كيخدموا بواحد النفس وكيكملوا خدمتهم كلها في اقل وقت. هذاك التماويت وداك بشويه وداك هذا ما عادش. هنايا كاين هاد الناس هادو كي ما الرضال، دوك القوادس كيسرحوا فيهم اس كي هما تبع الرضال هادي كيسرحوا في دوك القوادس اللي هنا، باش ملي تكون القادوس ما يرجعش الماء للشارع. غنشوف الطاكسي شنو. اذا هاد الشارع هذا. دوك النخيلات كاين اللي حزموا لها راسها، غيكونوا تحول كيخليو كتشد، عاد كيطلقوا لها داك العريش كاين الفوق. هنا كاين هاد الخدمة هنا، هاي بحال لاحظوا، ها هما كاين كيحيدوا كاع داك الاشجار اللي ما صالحاش داخل للشارع. ربما هنا هاد ال rond-point مازال ما داروش ليها GBB، هذا مازال ما هذاك. ها هي انا مازال ما داروش GBB على اليسار دار. هذا بالمناسبة GBB داك الازفات الكلي عاد كيديروا فوق منه داك ال tapis noir، راه كيشدوا بلاصة يقادو، يعني باش هاد البلاصة في اقرب وقت. لاحظوا القوات بزاف غادي يجيو مع هو ال niveau ديال الازفات اللي خصو يدار. شتو نكملو الطريق ديالنا، ها هو الخدمة وصلات. علما كما قلت، علم دار داك، داروا دوك علي من هنا، دار داك الشارع اللي بقى يوقفوا فيه السيارات، ما بقاوش يوقفوا في الشارع بحال قلت لكم قبيلة، بحال الشارع اللي ديال طارق بن زياد اللي كاين في تمارة، السيارات ما كيوقفوش في الشارع. هنا هاد الرتوش ديال هاد القوات مازال كيقادو فيهم. شو القوات هنا نرد البال شي شوية ويمشي بشوية، لان الاشغال حنا داخلين الورشة GTR اللي مكلفة بهاد البلاصة هادي. ما غنوصلو هنايا كاين هاد ال rond هادي، غنصورو لكم جهة اخرى. راه كاين من كاين المهندسين، كاين معمر، كاين les chefs. هاد ال niveleuse ها هي، هاد GCP هي خدامه هنا، ها هي تبارك الله عليهم. الطريق شوية محبوسة، خصني نرد شوية بالو. شوف دا GTR هي اللي هاد الموضوع هذا، خصني نرد شوية البال. ها كيقادو في هاد البلاصة هادي واقيلا فيها. شوف هنا كاين هاد GC، كاين مجموعة، كاين هذوك ال topographes. الله يسخر لهم. شوف هاد البلاصة الانسان شوية وصافي. هذاك هاد الموضوع كيصير rond-point كبير هنا. شوف والهيئة ديال الشارع ديال الحسن الثاني حتى هنايا الموضوع هذا ربما غيجيو شركات اخرى، او هذا الطرف هذا غيتعطى من بعد. حنا الان غادي في اتجاه مدينة تماره. اذا اخواني اخواتي ما تنساوناش الجيمات ديالكم، ما تنساوناش التعليق ديالكم. الى فيديو ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.